كلمة جبل، الكلمة العربية جبل أيضا مأخوذة من اللغة الكردية، حيث يذكر هنا في هذه الكلمة هناك باحث مصري يقول بأن كلمة جبل هي من مفردات الشعب الكردي، حيث أن الباحث المصري الدكتور لويس عوض في كتابه مقدمة في فقه اللغة العربية يقول أن أسلاف الكرد الجوتيين كانوا يطلقون اسم جبل على جبل، إلا أن العرب ليست في اللغة العربية ليس هناك حرف جي، حيث لا يستطيعون تلفظ حرف الجي، فحوروا حرف الجيم جي إلى حرف جي، فأصبح كلمة جبل عندهم جبل، حوروها من جبل إلى جبر. هذا طبعا هذا يقوله كاتب مصري وليس كردي. أيضا كلمة جرب، هذه الكلمة أيضا مأخوذة من الكلمة الكردية جر يعني واحد مصاب بمرض الجرب، التي تعني مجروح أو شخص مصاب بمرض الجرب. أيضا هذه الكلمة موجودة أيضا في اللغة البهلوية بنفس نفس التلفظ والمعنى كما هي في اللغة الكردية، فكانت في اللغة البهلوية أيضا يسمى جر. فكما نعرف اللغة البهلوية هي لغة قديمة، كان الكرد يتكلمون بها منذ حوالي سنة 1000 قبل الميلاد، فمعناه حدود أكثر من 1600 سنة أقدم من ظهور الإسلام ومن ظهور اللغة العربية. حتى وقت الإسلام وهو عند كتابة القرآن اللغة العربية كانت غير متطورة وكانت تكتب بلا نقاط، ولذلك اللغة البهلوية أقدم بكثير، بحدود 1800 إلى 2000 سنة أقدم من اللغة العربية. تأتي إلى كلمة أخرى وهي جرف. متأتية من اللغة الميدية، من كلمة جفرة. فاللغة الميدية أيضا لغة قديمة وأيضا أقدم من اللغة البهلوية، عمرها أكثر من 4000 سنة. اللغة الميدية أقدم بكثير من اللغة العربية. فجرف باللغة الميدية تسمى جفرة، التي تعني شيء مخفي وموضوع في مكان عميق، حيث أن الجرف له علاقة بالعمق. دخلت هذه المفردة الكردية أيضا في القرآن. أسس بنيانه على جرف هار، سورة التوبة آية 9. جريان أيضا كلمة مقتبسة من الكلمة الكردية جريان، حتى باللغة الكردية لحد الآن نحن نستعملها. جريان يعني تجول، حركة، انتقال. بالكردي مثلا نقول
أجريم يعني أتجول، أمشي، أجري. فهذه الكلمة أيضا انتقلت إلى اللغة التركية بصيغتها العربية بشكل جريان. الأتراك لحد الآن يستعملون هذه الكلمة، كلمة جريان، التي أصلها جريان الكردية، فيستعملوها في اللغة التركية أيضا. كلمة جزر، هذه الفاكهة التي نتناولها، هذه الكلمة العربية أيضا مقتبسة من الكلمة الكردية جيزر، فهذه أيضا كلمة كردية. جوس أيضا كلمة، هذه الكلمة العربية مأخوذة من كلمة جاتش يعني جوس باللغة العربية التي أخذوها، فهي أيضا جاتش أيضا كلمة بهلوية أيضا قديمة، كلمة كردية بهلوية. طبعا اللغة البهلوية هي لغة كردية قديمة. جلاب، هذه الكلمة جلاب يعني ماء الورد باللغة، فهذه الكلمة أيضا مأخوذة من جول يعني الورد، وآو يعني ماء الورد. حتى بالنسبة في جنوب العراق أعتقد هناك أسماء رجال أيضا أسماءهم جلاب. وكلمة جلطة أيضا مأخوذة من اللغة الكردية، مأخوذة من الكلمة الكردية شلطة، التي تعني العود الذي يتم به نتف القطن، والذي بمرور الوقت تغيرت في الكردية إلى شلاق. جمع، كلمة جمع أيضا هذه مفردة مأخوذة من اللغة الكردية جمع، وطبعا كل مشتقات الجمع مأخوذة من اللغة الكردية من الجمع، مشتقاتها مثل جماعة، جمعة، تجمع، جماع، إجماع، اجتماع، جموع، مجموع، هذه كلها مأخوذة من هذه الكلمة الكردية جم، التي هي كلمة كردية ميدية قديمة. ميدية، هذه جم كلمة ميدية التي قلنا عمرها أكثر من 4000 سنة، والتي تعني اجتماع. وأيضا هذه الكلمة لحد الآن باقية مثلا في الديانات الكردية، الديانة اليارسانية والديانة الهلاوية أيضا. فمثلا في الديانة اليارسانية لحد الآن الاجتماع الديني يسمى جم، ومكان الاجتماع الديني يسمى جمخانة، أي مكان الاجتماع. وهذه الكلمة كما قلنا متأتية من المفردة الميدية. وهناك وجهة نظر أخرى لمصدر هذه الكلمة حسب ما يقوله بروفيسور جمال نبث، فيقول الكلمة الكردية جم بالأصل متأتية من كلمة كوم المشتقة منها على سبيل المثال كلمة كوملا التي تعني جمعية، وغوماو التي تعني مستنقع. فكوم يعني تجمع شيء،
فهذه الكلمة جم بالأصل كانت كوم، كوم لحد الآن، مثلا كوملا، كوم التجمع كما قلنا. الله هذه للتصغير، يعني مجموعة قليلة من الناس، كوملا. مثل ما نقول مثلا باللغة الكردية باخ، نقول يعني بستان، وباخشة حديقة. عندما نضيف لها فنعم، هذه الإضافة أو اللاحقة هي أداة التصغير. كلمة جمهور، جمهور أيضا مأخوذة من الكلمة الكردية كومار، التي تتألف من كلمة كما قلنا كوم، التي تعني مجموعة من الناس يعيشون معا بسبب علاقات تربطهم مع البعض. ومن كلمة آر، كلمة آر تعني مكان العيش والسكن. فكلمة آر اختزال لكلمة هاوار، هاوار أيضا مكان العيش. كما أن كلمة فارا في اللغة السنسكريتية وكلمة فار في اللغة البهلوية واللغة الميدية أيضا تعني مكان. فأصل هذه آر أصلها فار المفردة الميدية والبهلوية. كما نقول هافار، هافار، هاوار. أيضا لحد الآن الكرد يستعملون كلمة كومار التي تعني جمهورية. كلمة يمكن تستغربون، كلمة جند مأخوذة، جند جمع جنود، مأخوذة أيضا من اللغة الكردية القديمة من كلمة جند، جند التي نستعملها لحد الآن، التي تعني قرية. لماذا أخذوا هذه الكلمة من كلمة جند القرية؟ ما هي علاقة الجنود مع القرية؟ في الأزمنة القديمة كانوا فقط يأخذون الجنود من القرى، من الفلاحين. كانوا فقط، لم تكن هناك مدن كبيرة، فكانت القرى، وكانوا فقط يأخذون الناس للالتحاق بالجيش من القرى. ولذلك أطلق على الجنود اسم القرية. فأخذ العرب هذه الكلمة الكردية القديمة جند، التي كانت لها علاقة بتجنيد الجنود، فأصبحت جند في اللغة العربية مع ربطها بالقرية. جنزير، جنزير هذه الكلمة أصلها زنجير، أيضا هي كلمة بهلوية أيضا، زنجيل باللغة البهلوية. فقط العرب غيروا أو تبادلوا حرف الزاء مكان حرف الجيم والجيم، فغيروا فقط أمكنة الأحرف في هذه الكلمة. جهبذ أيضا كلمة، فجمعها جهابذة، يعني أذكياء، جهابذة. فكلمة جهبذ هذه باللغة العربية تعني شخص صاحب مكانة عالية وذكي، ومتأتية من الكلمة البهلوية جهبت،
جهبة التي كانت تطلق على أصحاب الخزائن. جهنم أيضا كلمة متأتية من اللغة الكردية، متأتية من كلمة المركبة جا يعني مكان، التي تعني مكان، وكلمة نم التي تم اختصارها من كلمة نزم، فهذه منخفض يعني مكان منخفض. طبعا هذه الكلمة لها جذورها هي سومرية، فكانت في الميثولوجيا السومرية، في معتقدات السومرية، كانت السماء للآلهة، والطبقة السفلى تحت الأرض كانت كجهنم للناس المعذبين. فهذه الكلمة متأتية من جاه ونزم نم، مكان منخفض. حيث كانت في العقيدة السومرية كانت السماء محصورة حصريا كما قلنا للآلهة، وعند وفاتهم كان يعتقد أن جميع أرواح البشر بغض النظر عن سلوكهم أثناء حياتهم يذهبون إلى كور هو كهف بارد ومظلم تحت أعماق الأرض، والذي حكمته الإلهة إرشكيغال، وكان الطعام الوحيد المتاح هناك هو الغبار الجاف. يتضح من ذلك أن جهنم ككلمة لغوية وكاعتقاد مستوحاة من الميثولوجيا السومرية. وأيضا دخلت كلمة جهنم أيضا إلى اللغة الفارسية بصيغة جهنم. جوز أيضا كلمة كردية متأتية من جوز، وطبعا جوز لا يزرع في الصحراء العربية، وهي شجرة تنبت في المناطق الباردة مثل كردستان. جولق مأخوذة من الكلمة الكردية جوال هذه كيس مفتوح وغير عميق. إذا أحد منكم من الريف يمكن يعرف، فجوال يحمل على الحصان أو الحمار توضع فيه أشياء للحمل، فنسميه جوال. أهل القرى يمكن يعرفون هذه الكلمة جيدا. فأيضا هذه الكلمة مركبة، أيضا تتألف من كلمة جاه كما قلنا مكان، ووال معناه مفتوح وقليل العمق، فهذه يكون كيس ضحل ليس عميقا ومفتوح أيضا، يوضع على ظهر الحيوانات، البغال والخيول لنقل المواد. وأيضا هذه الكلمة داخلة إلى اللغة التركية بصيغة شوفال. جوهر، كلمة جوهر، هذه الكلمة العربية مقتبسة من الكلمة البهلوية جوهر، وتحتفظ اللغة الكردية بهذه الكلمة إلى الآن، جوهر. حانة أيضا مأخوذة من الكلمة الكردية خانة يعني مكان مثل
الحوانيت مثل محلات خزن الأشياء، وتعني بيت. أصل هذه الكلمة الكردية هو بياني التي دخلت إلى اللغة التركية بعد تغير مواقع بعض حروفها، فأصبحت في اللغة التركية بصيغة ياباني، فيسمون حانة باللغة التركية ياباني. أيضا طبعا مأخوذة من الكلمة الكردية وليست من الكلمة الكردية المستعربة حانة. حانوت أيضا مأخوذة من الكلمة الكردية خانوت التي تعني بيت صغير. خانو يعني بيت، والتيك هذه أيضا تستعمل في اللغة الكردية للتصغير، حيث أن خانو تعني بيت والتيك لاحقة للتصغير، أي محل بيع صغير. حانوت. كلمة أخرى حجة. هذه الكلمة العربية تطلق على الإنسان الذي يعتبر عالم وكلامه يستشهد به كإثبات وبرهان. نقول فلان حجة، يعني مصدر معتبر. فهذه كلمة حجة متأتية من خواجة. هذا اللقب يستعمل للأستاذ باللغة الكردية، نقول خواجة فلان يعني أستاذ فلان. هذه الكلمة الكردية اقتبسها الأتراك أيضا بصيغة هجة، ويستخدمون للأستاذ بصيغة هنجة، بالضبط مثل اللغة ما موجودة في اللغة الكردية. حركة أيضا مقتبسة من اللغة الكردية. هرك يعني حركة. حقيبة أيضا كلمة عربية متأتية من الكلمة الكردية هقبة أيضا. يمكن الكثير منكم من الكرد يعرفون هقبة أيضا، حقيبة صغيرة أيضا كانت تحتفظ بكيس صغير ويحتفظ بها بعض الأشياء، وأيضا كانت يحمل أيضا على ظهور البغال والحمير وغيرها، ويوضع فيها أشياء. لحد الآن هذه الكلمة مستعملة في اللغة الكردية. فيحمل هذه الحقيبة هقبة على خط الحيوانات عند السفر. العفو دكتور، هنالك حكمة كردية تقول شيخ زانة شخصية هبانة، نحن نقول عنها هبان. أي يعرف الشيخ ماذا وضع في الحقيبة. حكمة كردية ولها قصة أيضا. أي نعم، يعني اسمها كردي، يعني اسم قديم، ولحد الآن هذه الكلمة باقية في اللغة الكردية. كلمة حواء أيضا كلمة كردية أيضا مأخوذة. حواء مأخوذة من اسم الإلهة الخورية هيبات. فالخوريون كما تعرفون هم أسلاف الكرد، وكانوا يعيشون في غرب كردستان وأيضا في مناطق كركوك وهذه المناطق، وهناك آلاف القطع الفخار والآثار التي تم العثور عليها والتي تعود للخوريون. وأيضا
اسمهم أيضا اسم كردي، خور، يعني الشمس. الخوريون يعني شمسانيون. فهذه الكلمة هبات أخذها العبرانيون. طبعا كيف اليهود أخذوا هذه؟ فاليهود تم سبيهم من قبل الآشوريين، والآشوريين جلبوا اليهود إلى كردستان وعاشوا في كردستان. ولذلك يمكن في دمائنا نحن الآن دماء اليهود أيضا، حيث قسم كبير منهم ذابوا في الشعب الكردي خلال بقائهم في كردستان بعد سبيهم ونقلهم من قبل الآشوريين. فلذلك استعار، لأن اليهود عاشوا بين ظهراني الكرد وعاشوا مع الكرد، فأخذوا هذه الكلمة الكردية أو الخورية واستعاروها في زمن النبي إبراهيم. نبي إبراهيم أيضا كان خوري من الخوريين. إبراهيم الخليل كان عاش في زمن الخوريين، فكان أحد الخوريين، وقاموا بتدوينها في العهد القديم. في العهد القديم حوروها هبات إلى حواء. حواء، وأخذ العرب هذه الكلمة وحوروها إلى حواء. حيلة، كلمة حيلة أيضا متأتية من الكلمة الكردية فيل، التي أصلها هو بيلة. بيلة أصلها تعني شخص عنده مرض جلدي وأقرع ويتهم الناس. فمن هذه الكلمة بيلة باللغة الكردية تعني شخص عنده مرض جلدي وأقرع ويتهم الناس، أي حيال. فهذه كلمة حيلة متأتية من هذه الكلمة الكردية. كلمة خاص، وطبعا مشتقات خاص مثل خصوصية، مختص، وخواص وغيرها من هذه الكلمات متأتية من الكلمة الكردية خاص. في الأصل هي خواص التي تعني شيء يرغب به الناس، خاص. فلحد الآن هذه الكلمة الكردية خاص تستعمل في اللغة في اللهجة اللورية، وأيضا في قسم من مناطق قرميان. فنحن الآن لحد الآن بدلا ما نقول باش أو شاك نقول خاص. هذه كل كلمة أصيلة، كلمة أعرق من كلمة باش وأعرق من كلمة شاك. أيضا هذه الكلمة موجودة أيضا في اللغة الميدية، هذه اللغة القديمة التي عمرها حوالي 4000 سنة. فباللغة الميدية هذه الكلمة هي هوس. كلمة أخرى أيضا خانة لحد الآن مستعملة أيضا في اللغة العربية، مأخوذة بالضبط من نفس المحافظة على نفس تلفظ اللغة الكردية. خانة أيضا تعني بيت. كلمة
خبر أيضا كلمة مقتبسة من الكلمة الكردية خوار. هذه الكلمة الكردية متحورة من كلمة هوار التي أصبحت هوال، وبعدئذ متحولة إلى هاوار التي تعني نداء. هاوار مكر، يعني أنادي أو أصرخ. وأخيرا تحولت إلى كلمة خور. خرطوم أيضا كلمة خرطوم الفيل، هذه أيضا كلمة كردية متأتية من قرتم التي أساسها الكلمة الكردية قرق التي تعني بلعوم. فالكلمة هي قرق ومتحورة في اللغة الأصل قرتم، ومتحورة في اللغة الكردية إلى قرق. والعرب أخذوها وحوروا القاف إلى خاء، والتاء حوروها إلى طاء، وأصبحت خرطوم أو خرطوم. خرير الماء. خرير أيضا مأخوذ من الكلمة الكردية خرة، صوت الصادر من جريان الماء. وأيضا العرب اشتقوا من هذه الكلمة، من كلمة خرير، اشتقوا كلمة خر، يعني وقع، هبط أو سقط. عند الحديث عن السومريين، أصل السومريين أيضا ذكرت أيضا السومريين أيضا له في لغتهم هذه الخاصية، يكررون الكلمة مرتين للتعبير عن الأشياء الطبيعية، أصوات الطبيعة التي تحدث كالمياه وأصوات الرعد وغيرها. فهذه لحد الآن اللغة الكردية محافظة على هذه الخاصية السومرية. وذكرت في حينها أيضا هذه إحدى الدلائل التي تؤكد على أن الكرد هم أحفاد السومريين. خزانة أيضا أصل الكلمة الكردية هي جنجينة، التي هي غرفة كانت في السابق تستخدم لخزن المواد الغذائية. جنجينة. كلمة قصة أيضا كلمة عربية مقتبسة من اللغة الكردية، من الكلمة البهلوية، خساء باللغة البهلوية تعني كلام. خساء. فهذه كلمة بهلوية، كما قلنا اللغة البهلوية لغة كردية قديمة، فقصة مأخوذة من كلمة خساء البهلوية التي تعني كلام. خميرة أيضا مقتبسة من الكلمة الكردية هوين. هذه الكلمة الكردية داخلة أيضا في اللغة الفارسية. كلمة خيمة أصل هذه الكلمة العربية هو الكلمة الكردية هيوان. هذه الكلمة الكردية مرت بعدة تحولات خلال أزمنة مختلفة إلى أن أصبحت خيمة. فهيوان أصبحت هذه الكلمة
إلى خيوان، خيمان، وأخيرا إلى خيمة. دبس أيضا مأخوذة من الكلمة الكردية زبش، التي تحولت في اللغة العربية إلى دبس. دجال كلمة متأتية من الكلمة الكردية المركبة دجال، متألفة من كلمة دج. هذه الكلمة محرفة من كلمة دج يعني ضد. وكلمة آل تعني هذا اسم إله كردي قديم، يعني الإنسان الذي ضد الإله في اللغة الكردية سموه دجال، يعني ضد الإله، إنسان ذو حيل وإنسان سيء. فأصبح يعني معناه في اللغة الكردية دجال معناه عدو الإله. دخلت هذه الكلمة إلى اللغة الفارسية بصيغة دغلباز باللغة الفارسية يعني دجال. كلمة اسم نهر دجلة أيضا كلمة كردية دجلة. هذه الكلمة المستعربة متأتية من الكلمة الكردية المركبة تيج يعني حاد أو سريع، والريج تعني جريان سريع أو سريع جريان. دخان أيضا هذه أصلها الكلمة الكردية دوكل، التي تتكون من كلمة دو التي تعني دخان، وكلمة كل تعني مرتفعات، يعني الدخان يصعد نحو الأعلى. فالترجمة الحرفية لكلمة دوكل هي الدخان المتصاعد من النار. أيضا في اللغة البهلوية أيضا يسمى دوت الدخان، أيضا موجودة هذه الكلمة في اللغة البهلوية. دستة هذه الكلمة واضحة كردية متأتية من دست يعني اليد أو الكف، فدستة باللغة العربية تعني طقم أو مجموعة. فمعناها العدد، مثلا نقول دستة معناها عددها بعدد أصابع اليد، 10 أصابع، 10 أشياء. مثلا نقول دستة قلم يعني بحدود 10 أقلام. دستور أيضا هذه الكلمة كلمة كردية قديمة متأتية من الكلمة الكردية دستبر. تعني الالتزام، أو دستور تعني الالتزام بأداء عمل ما. في اللغة البهلوية هذه الكلمة أيضا موجودة في اللغة البهلوية دستفر يعني واحد يلتزم بأداء عمل معين، يعني دستور يعني واجب إداءه. أيضا دف كلمة سومرية، الكلمة السومرية
التي تعني اللوحة والخط، والأكاديون أخذوها من السومريين وأصبحت عندهم دوبو، وثم دخلت إلى اللغة الآرامية فأصبحت دوب، وأخيرا انتقلت إلى اللغة العربية فأصبحت دب. إذن كلمة سومرية دوب، وثم أصبحت عند الأكاديين دوبو، وعند الآراميين دوب، وعند العرب دف. فانتقلت من وطبعا هذه بالأصل هي كلمة سومرية. هذا كلمة دف هذه نقلتها من مصدر آخر، من مصدر فارسي. هذه الكلمة أخذتها من كتاب فرهنگ إيران باستان، هذه باللغة الفارسية، مؤلفه پور داود، من صفحة 110 و 111 من هذا الكتاب الفارسي. ديمن، أصل هذه الكلمة والكلمة الكردية المركبة ديمن لحد الآن تستعمل في اللغة الكردية، وهي كلمة مركبة من دي يعني ديتين يعني رؤية، ومان تعني مكان، وبذلك ديمن تعني ذلك المكان الذي تتم رؤيته أي منظر. دهاق هذه الكلمة متأتية من اسم مؤسس الدولة الميدية دياكو. في الحقيقة دياكو ليس اسم، لم يكن اسم مؤسس المملكة الميدية، بل كان لقب له في اللغة الميدية. دياكو تعني حاكم الأقليم، فكان دياكو كان حاكم الأقليم في ذلك الوقت، فأطلق على اسمه دياكو يعني حاكم الأقليم. فالدهاق أيضا باللغة العربية يأتي بمعنى رئيس القرية دهاق. فهذه الكلمة متأتية من اسم مؤسس المملكة الميدية دياكو، وبنفس المعنى احتفظت هذه الكلمة بمعناها أيضا في اللغة العربية. دولاب هذه الكلمة مقتبسة من الكلمة الكردية دولاب. هذه كلمة أيضا مركبة من لب. دو يعني اثنين، لب يعني قطعة أو قسم. لب لحتى الآن باللغة الكردية نستعمل لب، فمعناه الشيء المتكون من قطعتين. في أيام زمان كانوا يصنعون الدولاب من قطعتين. دين أيضا مع الأسف كثير من الكرد عندما يكتبون باللغة الكردية يحاولون استعمال آين بدلا من دين، حيث يعتقدون بأن كلمة دين كلمة عربية، فلذلك الكتاب الكرد يتفادون كتابة الدين عند الكتابة باللغة الكردية. ولكن في الحقيقة هذه الكلمة هي كلمة كردية أصيلة. كلمة دين هذه الكلمة الرمز الكتابي السومري ديجير الذي يرمز على شكل نجمة في الكتابة السومرية، يعني بشكل عام إله
أو يعني الإله السومري آن، الذي هو الأب الأعلى للآلهة السومرية. فكما نرى أن هذه الكلمة قريبة من كلمة دين من حيث النطق والمعنى. وأيضا كلمة دينجير السومرية تعني السماء أو الجنة، والتي لها علاقة أيضا بالإله والدين، حيث يوجد الإله في السماء، وأن الإله هو خالق الجنة. من المرجح أن اليهود اقتبسوا كما قلنا أثناء السبي اليهودي في كردستان، عيشهم في كردستان، اقتبسوا كلمة دين في كردستان خلال السبي الآشوري لهم ونفيهم إلى هناك، فدخلت هذه الكلمة إلى اللغة العبرية. بعد ذلك قد تكون هذه الكلمة انتقلت من اليهود إلى العرب عند اختلاطهم مع البعض، وبذلك اقتبستها اللغة العربية. وليس هذا الدليل الوحيد على أن دين هو كلمة كردية، كما قلنا هذه كلمة ميدية كلمة سومرية، وأيضا هي كلمة ميدية، أيضا كلمة ميدية بصيغة دين وأيضا كلمة بهلوية دين، نفسها مثل ما يستعمل في اللغة العربية. فأيضا كلمة مفردة سومرية ومفردة ميدية ومفردة بهلوية، 3 أسلاف الكرد. وهذا إثبات 3 إثباتات على أن الدين هي كلمة كردية.